واش سمعتوا الفيديو الاخراني ديال ترامب كيهضر على المغرب؟ قال لهم حنا مع المغرب، قال لهم سواء كانت ظالمه او لا مظلومة حنا راه غادي نعاونوا المغرب باش ترجع السبته ومليليه، كذلك غادي نعاونوها باش ترجع الصحراء الشرقية اللي دات الجزائر. هاد ميريكان ولا هاد ترامب راه ما عندوش شي حاجة مجانا، فهمتي؟ ملي كيشوف الهدف ديالو المغرب، كيشوف عنده مثلا النقص ولا الضعف ولا مثلا الرئيس ديالهم ولا الوزير ديالهم كيضرب الشعب ديالو، كيدخل كيقول له انا غادي نعاونك ولكن خصك دير هادي وهادي وهادي، فهمتي؟ خصك تني هنا وهنا وهنا. واخا كيعاونك فعلا، غادي يعاونك ويوقف معاك، ولكن نهار تزيكزاكي تولي دير تاخذ القرارات ديالك، تما كيتدخل كيوريك الدواسه، كيقول لك انت راك ضربتي الشعب ديالك، انت راك قتلتي الشعب ديالك، انت درتي، انت راك.